من كلم الله سبحانه وتعالى يناገረው ይሆናል ለከነሱ ውስጥ زي موسى عليه السلام ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وكلمه الله عز وجل لما طلع إلى الإسراء كما قال الله جل وعلا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله إلى آخر الآية. منهم كالناس مستعلى من كلم الله سبحانه وتعالى يناገረው ይሆን ورفع بعضهم درجات ከፊሎቹ ደግሞ ደረጃቸውን አላህ سبحانه وتعالى ከፍ አድርጎላቸዋል። ورفع ከፍ አድርጓል ማለት ነው። بعضهم ከፊሎች درجات ደረጃቸውን አላህ سبحانه وتعالى ከፍ አድርጎላቸዋል። وآتينا عيسى ابن مريم የመርየም ልጅ ዒሳን ሰጥተነዋል።